You're gone. Not gone. Unshackled. My kindness for weakness. يا مساء الفل أعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من البوكس أوفيس. النهاردة احنا قدام أسبوع ما يتسكتش عليه، أسبوع مليان بالفضايح والمعجزات في نفس الوقت. تخيل معايا كده إننا النهاردة هنشوف فيلم ميزانيته يدوب 8 سندوتشات في فيلم أفاتار، وقدر يكتسح الكل ويقعد في المركز التاني. وهنشوف فيلم وثائقي دخل التاريخ بس من أضيق أبواب، بواحد من أسوأ التقييمات اللي شفتها في حياتي، ومع ذلك الناس دافعة فيه فلوس وواخد المركز الثالث. وعلى القمة في وحش جديد ظهر وخلى الكل يصرخ ويطلب النجدة علشان يزيح اللي قبله. فجهز قوتك المظبوطة ويلا بينا نعرف الزتونة ونشوف مين اللي ركب القطر ومين اللي لبس في الحيط في قائمة التوب 10 لأفلام البوكس أوفيس للأسبوع ده. وفي المركز العاشر معانا فيلم الزومبي والرعب 28 Years Later. الفيلم ده يا جماعة في أسبوعه الثالث نزل للقعر وبدأ يودع قائمة التوب 10. الفيلم لم الأسبوع ده $1,600,000 بس علشان يوصل إجمالي إيراداته ل 53 مليون وكسور. ورغم إن الفيلم واخد تقييم ممتاز 7.7، إلا إن المنافسة الأسبوع ده شكلها كانت شرسة جدا وما ادتلوش فرصة يصمد أكتر من كده، ولسه محتاج شوية مجهود علشان يغطي ميزانيته اللي هي 65 مليون. واضح إن الزومبيز نفسهم قصير السنة دي، وبالرغم من جودة الفيلم إلا إنه بيستعد يسيب مكانه لدم جديد داخل القائمة. And now, a leap into the unknown. وفي المركز التاسع معانا الفيلم اللي بيعلمنا إن الموهبة دايما بتكسب، مارتي سوبريم. احنا في الأسبوع السابع يا جماعة، والفيلم لسه بيعافر وموجود معانا في قائمة التوب 10، وده في حد ذاته نجاح كبير. الفيلم لم الأسبوع ده حوالي 3 مليون دولار علشان يوصل إجمالي إيراداته ل 119 مليون دولار تقريبا. يعني الفيلم ده ضاعف ميزانيته ال 65 مليون مرتين وزيادة. تقييم الفيلم نزل حاجة بسيطة ل 8.1، بس لسه ده رقم مرعب. مارتي سوبريم هو الفيلم اللي تقدر تتفرج عليه وانت مطمن انك هتشوف فن حقيقي وتمثيل عالمي، وصموده للأسبوع السابع بيقول ان الجمهور لسه ما شبعش منه. وفي المركز الثامن ولسه مستمر معانا في القايمة فيلم الغموض والإثارة ذا هاوس ميت. يا جماعة الفيلم ده هو حرفيا الحصان الأسود لسنة 2026. احنا في الأسبوع السابع ولسه بيلم إيرادات أكتر من أفلام رعب ودراما لسه طالعة. الفيلم لم الأسبوع ده 3.5 مليون دولار، وبكده رسميا كسر حاجز ال 250 مليون دولار كإجمالي إيرادات. انت متخيل ان فيلم متكلف 35 مليون بس يجمع ربع مليار دولار؟ يعني جاب ثمنه 7 مرات وزيادة، وده نجاح أسطوري يخلي المنتجين يرقصوا من الفرحة. وبتقييم 7/10 على موقع IMDb، الخادمة لسه قادرة تشد الناس اللي بتحب الغموض والتوتر. الفيلم ده عمل رومونتادا في القلوب وفي الجيوب، وصموده في المركز الثامن بعد كل الوقت ده بيقول إنه مش هيخرج من القائمة دي بسهولة. You're a lifesaver. I don't know what I'd do without you, Billy. وفي المركز السابع معانا الصدمة الحقيقية للأسبوع ده، فيلم ميرسي. إيه اللي حصل يا جماعة؟ الفيلم اللي عمل الزلزال الأسبوع اللي فات وكرش أفاتار من المركز الأول وقع النهاردة 6 مراكز مرة واحدة. الفيلم لم الأسبوع ده 4,700,000 دولار علشان يوصل إجمالي إيراداته ل 41 مليون دولار. الأزمة مش بس في الأرقام، الأزمة في تقييم الجمهور اللي نزل ل 6.2. واضح إن الناس لما دخلت شافت الخلطة دي أكشن وخيال علمي ودراما ما اتبسطتش قوي، والتقييم الضعيف ده هو اللي فرمل نجاح الفيلم في السينمات. ميرسي ما كانش عنده رحمة الأسبوع اللي فات، بس الجمهور ما كانش عنده رحمة معاه الأسبوع ده. هل هيقدر يلم نفسه ويثبت في القايمة ولا التقييم ده هيخليه يودعنا الأسبوع الجاي؟ This was never about my wife. This was about me and you. Get me out of here!
وفي المركز السادس ومعانا الفيلم اللي بيثبت إن مفيش حد بيفضل على القمة للأبد، افاتار فاير اند ايش. بعد ما كان الاسبوع اللي فات في الوصافة، النهارده افاتار بينزل المركز السادس في اسبوعه السابع. الفيلم لم الاسبوع ده 5.5 مليون دولار، وده رقم يحلم بيه اي فيلم تاني في اسبوع السابع. بس بالنسبة لفيلم ميزانيته 400 مليون دولار، فاحنا بنشوف حالة تشبع عند الجمهور. الرقم اللي يخض بجد هو اجمالي الايرادات اللي وصل لمليار و413 مليون دولار، وبتقييمه الثابت عند 7.4، جيمس كاميرون عمل اللي عليه وزيادة وقفل اللعبة ماديا. بس واضح إن المنافسة الجديدة بدأت تشد البساط من تحت رجليه. هل أفاتار بيستعد يودعنا ولا لسه فيه نفس يرجع تاني للتوب 5؟ وفي المركز الخامس ومعانا الدخلة الملوكي لنجم الأكشن جيسون ستاثام بفيلمه الجديد شالتر. الفيلم ده لسه في أسبوعه الأول وقدر يحجز لنفسه مكان في التوب 5 من أول خبطة. ستاثام كالعادة داخل بتقله المعتاد في الأكشن، ولم الأسبوع ده حوالي 5.5 مليون دولار. وبالمناسبة يا جماعة، الرقم ده هو إيراداته داخل أمريكا بس، لأن إجمالي إيراداته العالمية في أول أسبوع وصلت ل 13 مليون دولار. الفيلم متكلف 50 مليون، يعني البداية دي بتقول إنه في السليم وممكن يغطي ميزانيته بسرعة. الفيلم حصل على تقييم 6.5، وده تقييم معقول جدا لفيلم أكشن وتسلية. ستاثام لسه هو الجوكر اللي بيضمن للجمهور 1.5 ساعة من الضرب والمطاردات، وواضح إن شالتر هو اللي زق أفاتار ونزله تحت المركز الخامس. You're gone. I'm gone. Unshackled. وفي المركز الرابع معانا الفيلم اللي ما بيعرفش يعني ايه استسلام، زوتوبيا 2. يا جماعة احنا في الأسبوع العاشر، يعني بقالنا 2.5 شهر، والفيلم ده لسه بيلم إيرادات خرافية وصلت ل5 مليون و800 ألف دولار، متخطي حتى فيلم جيسون ستاثام الجديد. الفيلم ده ميزانيته كانت 150 مليون، بس دلوقتي هو في حتة تانية خالص. إجمالي إيراداته دخلت على المليار و777 مليون دولار، يعني خلاص الفيلم ده بينافس نفسه في التاريخ وبيدور على مكان وسط أكتر الأفلام ربحاً في تاريخ السينما. وبتقييمه الثابت والجميل عند 7.5، زوتوبيا 2 لسه هو الراعي الرسمي لخروجات العيلة. الفيلم ده عمل اللي ما بيعملهوش أفلام السوبر هيرو، وصموده في المركز الرابع في أسبوع العاشر ده شيء إعجازي بكل المقاييس. No snake has set foot in Zootopia in forever. There's a snake! Stop in the name of the law! وفي المركز الثالث ومعانا مفاجأة الأسبوع الحقيقية، الفيلم الوثائقي ميلانيا. الفيلم ده داخل السينمات في أول أسبوع عرض ليه وقدر يلم 7 مليون و42 ألف دولار، وده رقم كبير جدا لفيلم وثائقي متكلف 40 مليون دولار بس. لكن يا جماعة الصدمة مش في الفلوس، الصدمة في التقييم. الفيلم واخد تقييم 1.3. انتوا متخيلين يعني ايه 1.3؟ ده رقم يدخله موسوعة جينيس كواحد من أسوأ الأفلام تقييما في التاريخ. الجمهور داخل الفيلم بدافع الفضول، بس الواضح انه خرج منه وهو مش طايق اللي شافه. ميلانيا نجح ماديا في أول أسبوع وقدر يزيح وحوش زي زوتوبيا وأفاتار، بس فنيا هو في الضياع. هل الفضول ده هيستمر الأسبوع الجاي والناس هتفضل تدفع تذاكر، ولا التقييم الكارثي ده هيخسف بالفيلم الأرض؟ وفي المركز الثاني ومعانا الضربة القاضية للأسبوع ده، فيلم ايرون لوك. يا جماعة ركزوا في الأرقام اللي هقولها دي علشان مش هتصدقوا. الفيلم ده ميزانيته كام؟ ميزانيته 3 مليون دولار بس. انت متخيل؟ ده يعتبر ميزانية سندوتشات في فيلم زي أفاتار. وبالرغم من الميزانية الضعيفة دي، الفيلم في أول أسبوع عرض ليه اكتسح الكل ولم 17 مليون و800 ألف دولار. يعني الفيلم جاب ميزانيته حوالي 6 مرات في أول 7 أيام بس. الفيلم ده مقتبس من لعبة رعب مشهورة، وواضح إن فان اللعبة دخلوا السينما وعملوا الواجب وزيادة. وبتقييم 6.7، الرئة الحديدية قدر يثبت إن الفكرة المرعبة والجو المشحون بالتوتر بيجيبوا فلوس أكتر من الجرافيكس اللي بملايين. فيلم صغير بميزانية فكة قدر يقعد في وصافة البوكس أوفيس ويضحك على عمالقة. There aren't enough of us left to be throwing lives away, but there is too much at stake not to take calculated risks.
وفي المركز الأول موعدنا مع الملك الجديد لبوكس أوفيس الأسبوع ده، فيلم سند هيلب. الفيلم ده داخل السينمات بصدر مفتوح، وقدر يلم في أول أسبوع عرض ليه 20 مليون دولار كإيرادات أسبوعية، وبإجمالي إيرادات وصل ل 28 مليون دولار. يعني في 7 أيام بس الفيلم جاب أكتر من نص ميزانيته، واللي هي كانت 40 مليون دولار. الفيلم ده خلطة من الرعب والغموض والإثارة، والناس من كتر التوتر اللي شافوه كانوا عاوزين يطلبوا النجدة فعلا. التقييم محترم جدا وهو 7.3، وده اللي خلى الفيلم يهرب من فخ التقييمات الضعيفة اللي وقع فيها ميرسي الأسبوع اللي فات، وقدر يثبت رجليه في القمة. إنك تدخل الساحة وتخطف المركز الأول من وحوش زي أفاتار وزوتوبيا وإنت ميزانيتك متوسطة، ده نجاح كبير جدا لشركة الإنتاج. فهل سند هيلب هيقدر يفضل صامت، ولا الأسبوع الجاي هيكون فيه رأي تاني؟ My kindness for weakness. وبكده نكون وصلنا لنهاية رحلتنا في بوكس أوفيس الأسبوع ده، الأسبوع اللي علمنا إن الفلوس مش كل حاجة، وإن فيلم ب3 مليون دولار ممكن يعمل اللي ما يعملهوش أفلام المليارات. ودلوقتي الدور عليكم، يا ترى فيلم سند هيلب هيقدر يحافظ على مكانه، ولا أفاتار وجيمس كاميرون لسه عندهم مفاجأة يرجعوا بيها للقمة؟ والأهم من ده كله، هل فيلم ميلينيا بالتقييم الكارثي ده هيصمد أسبوع كمان، ولا هيختفي تماما من القائمة؟ مستني أشوف توقعاتكم في الكومنتات. ولو عجبتكم الزتونة بتاعت النهاردة ما تبخلوش عليا باللايك المتين، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد في أخبار السينما والأفلام أول بأول. واشوفكم على خير إن شاء الله في الحلقة الجاية.